السلام عليكم. تطبيق اليوم هو تطبيق بيكسل اب. التطبيق هذا ممكن نقول عنه تطبيق مخيف، حرفيا تطبيق يستخدم الذكاء الاصطناعي بشكل مش طبيعي، بشكل مخيف، راح يصدمك حرفيا. فكرة التطبيق مو جديدة، الفكرة موجودة من زمان. هو انه يحسن لك جودة الصور ولكن باستخدام الذكاء الاصطناعي وبشكل غير مسبوق. انا وايد تطبيقات ومواقع داخل عليهم بنفس الفكرة هذه، ولكن ولا تطبيق ولا موقع يقدم هذه الجودة. يعني تخيل تكون عندك مثل هذه الصورة، ممكن يحسن جودتها لتصبح بهذا الشكل. التطبيق من كثر ما انه ذكي ويستخدم الذكاء الاصطناعي، تخيل لو كان في صورة فيها ابتسامة ولكن الابتسامة مش واضحة، الضروس مش واضحين، ممكن يشيل لك الضروس الأصلية ويركب لك ضروس من عنده بجودة جدا عالية، ولكن نفس الضروس اللي تعرف عليهم من خلال الصورة، ونفس الكلام على باقي تفاصيل الوجه. وايضا التطبيق ممكن يحسن لك جودة صور مثل صور الشعارات. عندك صورة فيها لوجو معين ولكن اللوجو كجودة جدا ضعيفة، فممكن يحسن لك الجودة بشكل جدا كبير. عندك صورة مثلا فيها نص معين ولكن النص مش واضح، الكتابة مش واضحة، فبس دخل الصورة في التطبيق وراح تطلع واضحة كأنك انت مصممها. اسم التطبيق مثل ما ذكرنا بيكسل اب، ومتوفر على النظامين. طبعا طريقة استخدام التطبيق وايد سهلة. بداية نفتح التطبيق، من ثم نضغط على جيت ستارتد من الأسفل، راح يظهر لنا انترو قصير مثل ما هو واضح، نضغط على السهم هذا. طبعا التطبيق يقوم بأكثر عن شيء، يحسن جودة الصور، أيضا ممكن يلون الصور وإلى الآخر، ولكن نحن راح نحتاج فقط تحسين الصور. نضغط على آخر سهم وراح تظهر لنا صفحة الاشتراكات، ممكن نضغط على اكس بهذا الشكل وراح يفتح التطبيق بشكل عادي. الحين طبعا مقابل تحسين كل صورة راح تحتاج تشاهد إعلان، أو أنت ممكن تشترك في التطبيق وتفك عمرك. عموما عشان نحسن أي صورة نضغط على الزائد اللي موجودة في الأسفل، من ثم نضغط على ثاني خيار، بعدها نعطي السماح بالوصول إلى جميع الصور، راح يفتح وياك الاستوديو. ممكن الحين تدرج الصورة المطلوبة، كمثال هذه الصورة، والحين بعدها نضغط على أول خيار، بعدها ممكن نشاهد إعلان عشان يعطينا النتيجة. بعد ما ينتهي الإعلان ممكن نضغط على الإكس من الأعلى ومباشرة راح يعطينا النتيجة. شاهدوا النتيجة قبل وبعد. يا جماعة شوفوا الجودة، ركزوا على تفاصيل الوجه، شوفوا هذه قبل بعد، يا رجل النتيجة مش طبيعية. الحين عشان تحفظ هذه الصورة كل اللي عليك تضغط على السهم اللي موجود في الأعلى، ممكن يظهر لك إعلان آخر جدا سريع، نضغط على الإكس بهذا الشكل ومباشرة راح يحفظ لك الصورة في الاستديو. وطبعا نفس الكلام راح يكون مثلا على اللوجو أو الشعارات. كمثال حاليا عندي هذه الصورة، لاحظوا معي هذه الصورة النص مش واضح فيها، فنفس الشيء اضغط على اول خيار، من ثم ايضا نفس العملية اشاهد اعلان. طبعا انت ممكن تفك نفسك من مشاهدة الاعلانات بانك تشترك في التطبيق. نضغط على الاكس بهذا الشكل وممكن تشوفون النتيجة. لاحظوا معي، شوفوا النص كيف كان وكيف صار. طبعا نفس الكلام راح يكون على الشعار واي صورة ثانية. اعتقد انك راح تحتاج التطبيق، فممكن تسيب هذا الفيديو عندك، ولو عجبك لا تنسى انك تشاركه مع الاهل والاصدقاء.